قال شيخنا الجعفري رضي الله عنه وأرضاه وجمعنا به في الفردوس الأعلى، اللهم آمين، هنا ونحن في الأزهر، قال: جاءنا رجل يقول: نحن نعمل بالقرآن ولسنا في حاجة إلى السنة. فشيخنا الجعفري كان ذا قلب سليم، أعطاه الله علما من لدنه وفيضا وفتحا، وكان واسع الاطلاع، قرأ البخاري كله، وقرأ صحيح مسلم كله أيضا على الشيخ الشنقيطي، وأعطاه إجازة في حديث النبي صلى الله عليه وسلم، وفي الكتب الستة، وفي جميع العلوم. قال: فجاريته في الحديث: أنت تريد أن نأخذ بالقرآن؟ قال: نعم. قال: طيب، أنت تحفظ القرآن برواياته العشر التي صحت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: لا. قال: أتحفظه برواية حفص التي نحن عليها في مصر؟ قال: لا. قال: كيف تعمل بكتاب وأنت لا تحفظه؟ قال: أقرأ وأفهم وأعمل. قال له: كيف تفهم القرآن؟ أنت على علم بفنون العربية التي بها نزل القرآن؟ أنت على علم بنحو القرآن وصرف القرآن ولغة القرآن وبلاغة القرآن فصاحة القرآن؟ قال: لا. قال: فكيف تقرأ القرآن وتقول أنا أفهمه وأنت لا تعرف شيئا في لغة القرآن؟ فسكت الرجل، فقال شيخنا الجعفري: أبشر، فإنك من الذين غضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. وله حق. نحن في حاجة ماسة إلى كلام رسولنا صلى الله عليه وسلم الذي يفسر به كلام ربه، لأنه يعلم عن ربه ما لا يعلمه أحد. قال تعالى للنبي صلى الله عليه وسلم: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. إذن حينما يقول سبحانه: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس، إذن أعظم بيان وأعلى بيان وأسمى بيان هو بيان المصطفى صلى الله عليه وسلم لكلام الله، وهو بيان عن الله أيضا. ولذلك قالوا: النبي لا ينطق من نفسه وإنما ينطق بإشارة ربه، والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا إيه؟ وحي يوحى. حتى الأحاديث، نعم، أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم بوحي الله له. إذن كلام النبي صلى الله عليه وسلم كله، سواء كان من الله نصا ومعنى أو من رسول الله صلى الله عليه وسلم بيانا، فالكل من عند الله. كل من عند الله.